ايه ده؟ ايه الحلاوه دي؟ فظيعه، طريه طريه طريه، فظيعه. انا ايمان، والنهارده هعمل موزه ضاني في مطبخ الغربه. معلش هطلب منكم ان انتوا تستحملوني شويه المره دي، علشان ان اللي بتصورني انا وهي بنشتغل، فجداولنا اتلخبطت شويه وما بقيناش نعرف نصور مع بعض زي الاول. اللي حصل النور يومها ما كانش مظبوط قوي وانا بصور لوحدي، بس ما قدرتش طبعا ان انا ارمي الفيديوهات دي، وانتوا هتشوفوا ليه. عشان الموزه طالعه خطيره، ناعمه ودايبه، ولازم تشوفوا انا عملتها ازاي. فاستحملوني شويه، بس ان شاء الله الفيديو هيعجبكم. اول حاجه عملتها ان انا جبت موزتين ضاني بعضمهم مش مخليين، وحطيتهم في طبق قدامي، او ده تقريبا مش طبق، ده انا كنت مستخدمه الغطا بتاع الحله اللي انا حطيتها في الفرن، ما علينا. ورشيت الموزتين بالملح والفلفل كويس قوي من كل النواحي. في وصفات بتقول ان لازم الطبقه اللي فوق دي لازم تتشال، وفي وصفات تانية بتشتغل على طول. انا اشتغلت على طول، كنت مكسله يومها بصراحه. حطيت الصينية على البوتاجاز وسخنتها كويس الأول، وبعد كده حطيت فيها الزيت. أول لما الزيت سخن، وكده كان سخن زيادة كمان عشان ما طلع شوية دخان، نزلت فيها الموزتين وما حركتش الموزتين لحد لما خدوا لون من أول ناحية. بعد كده قمت قلباهم عشان ياخدوا لون من الناحية التانية. لما خدوا لون من ناحيتين قلبتهم على الجناب عشان برضو ياخدوا لون من كل ناحية. بعد كده طلعتهم من الصينيه، وفي نفس الصينيه من غير ما اغسلها، من غير ما اعمل اي حاجه، نزلت فيها بصلايه متقطعه قطع متوسطه وقلبتهم عشان يتشوحوا. لما البصل اتشوح ودبل كويس، قمت منزله جزرايه متقشره ومتقطعه حتت صغيره، وبرضو قلبتهم كويس في بعض عشان عايزه الجزر يدبل بنفس الطريقه اللي البصل دبل بيها. وعشان اظبط طعم البيس بتاع الصوص كويس جدا، كان لازم احط كرفس. اللي ما بيحبش الكرفس والله مش بيبان طعم الكرفس. دول عودين كرفس متوسطين الحجم ومتقطعين صغير جدا جدا جدا، وهشوحهم لحد لما يتبالوا خالص ومش بيبان طعمهم. المهم شوحتهم مع بعض كويس جدا لحد ما يتبالوا، وقمت مزوده فصين توم متقطعين شرايح. نيجي بقى للتوابل. حطيت عودين 3 قرنفل، وحطيت معلقه صغيره فلفل اسود صحيح ما فرمتوش، وحطيت عودين 3 زعتر فريش، مش الزعتر الناشف، بس الزعتر الناشف هينفع برضو مش هيقول لا. وحطيت ورقتين غار، او اللي هو اسمه ورق اللورا. قلبت التوابل دي كويس في الزيت علشان لما تنزل في الزيت السخن الزيوت اللي فيها تخرج منها وطعمها يبقى اقوى. نيجي بقى للمكون السحري ده. صوص معمول بالليمون المخلل، كانت صاحبتي بعتهولي من نيويورك، بس مش هنحتاج نسافر نيويورك خالص، هو طعمه زي الليمون المخلل المصري بالظبط. فاللي عايز يعمل الحركه دي ممكن يحط حته ليمون مخلل ويقطعها شويه ويحطها في الصوص عادي جدا. وحطيت 3 معالق كبار من صلصة الطماطم المركزة وقلبتهم كويس عشان لازم تستوي. وبعد كده حطيت تلت كوباية خل بلسمي. الخل البلسمي مهم علشان اساسا الوصفة دي عادة بتتعمل بالنبيت الاحمر، بس طبعا انا مش هحط نبيت احمر، فالخل البلسمي هو اللي بيقرب الطعم من الطعم الاساسي بتاع الوصفة. جمع موزة ايه؟ موز، ماشي. رجعت الموز في الحلة تاني، وحطيت عليهم شوية من الصوص كده، وقمت حاطه ربع معلقه ملح وربع معلقه فلفل علشان الصوص نفسه يبقى ملحه مظبوط، و3 كوبايات مرقه لحمه. مهم ان كل اللي بيحصل ده يحصل في حله او في صينيه ليها غطا، او على الاقل هنغطيها بفويل كويس قوي علشان لما تسخن المرقه اللي فيها دي هتعمل بخار، وده اللي بيخلي اللحمه تبقى طريه، فاحنا مش عايزين البخار ده يطير مننا. انا كنت مسخنه الفرن من قبلها لحد لما وصل 180 درجه مئويه، عشان احنا مش عايزين نار عاليه قوي، عايزين الموضوع يستوي بهداوه عشان برضو اللحمه ما تنشفش مننا. فدخلت الصينيه جوه الفرن ونسيتها لمده ساعه ونص. بعدد كل القمصان اللي على القميص بتاعي بطلب منكم ان انتوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وممكن كمان تلاقوني على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك ويوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. بعد ما عدى ساعة ونص قمت مطلعة الصينية وفتحت عليها وقلبت الموز قلبت الموزتين وحطيت عليهم شوية من الصوص تاني.
بعد كده قمت مغطيه الصينيه ودخلتها في الفرن تاني. بعد نص ساعه قمت مطلعاها تاني، وبرده بالمعلقه جبت من الصوص وحطيته على اللحمه نفسها عشان تطرى معايا. والمره دي زودت شويه ميه ودخلتها جوه الفرن من غير الغطا عشان عايزه الصوص يتقل بقى معايا. بعد كمان نص ساعه، يعني كده الاجمالي اللحمه كانت في الفرن لمده 2.5 ساعات، طلعتها من الفرن ودقت الصوص عشان اتاكد ان ملحه مظبوط. ومش قادره اقول لكم كان حلو قد ايه. منظر وشي كان عندي شك من الحلاوه. وبس كده، فعلا كانت سهله جدا، سهله قوي قوي قوي. كل اللي احتاجته هو اللقطه اللي فيها شويه تركيز، هو موضوع الوقت في الفرن ده، وان انا ما اسيبهاش تنشف جوه الفرن. غير كده سهله جدا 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 وطالعه طريه. عملتها على الماشت بوتيتوز دي اللي هي البطاطس المهروسه. ممكن ابقى اعملها لكم في فيديو تاني لو عايزين نعملها، قولوا لي في الكومنتات وانا هعملها لكم. حاضر، من عينيا الاتنين. يا لهوي، ايه الحلاوه دي، ايه الحلاوه دي، ايه ده، ايه الحلاوه دي. فظيعه، طريه طريه طريه، فظيعه.